تفرجوا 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 تفرجوا، اجر وحده اجر وحده اجر وحده. wow انتبه مدري شو في عند اجراك. عن جد عن جد جوجي ما عم يتربى مني، والمقالب بعملها فيه على السريع هيك. صار كل ما رجعت على البيت كل شوي. ديري بالك ديري بالك. هاي الكل، اليوم عندنا يوم كامل باللون الابيض. الابيض، نحن لابسين ابيض مع جينز ثلاثتنا، وباجرنا ثلاثتنا ابيض. ترى صح صح. قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا like share subscribe ويلا. لؤي وجورجيو عم يتقاتلوا حاليا. طبعا القتال سببه انه جورجيو بيمزح كثير، بيقوم جورجيو بيقول له للؤي انت كمان بتمزح كثير. خلصتوا؟ خلصتوا قتال؟ ما عم نتقاتل نحن. لا عم تتقاتلوا، انا شفتكم. لا وصورتكم كمان. جايبه معي كيس زارا، اشتريت بيجاما من عندهم، رايحة بدلها هلا حاليا. في مرة ختيارة قدامنا عم تعمل معنا التحدي، ملاحظين؟ ليكو بدي اصور لكم اياها بس من دون وشها، okay؟ لاني هون ممنوع نصور الوش، فما بعرف اذا فيها اصلا صور. عم تزورني المرة. ليكو رح صورها هيك يعني تبين من وراي، بس رح شيل وشها. السيارة بيضاء والمرة لازم نعزمها معنا تروح. انا ما رح اطلع، اطلعوا لحالكم. لانه مانو ابيض؟ مانو ابيض، ليكو لونه احمر. يلا مشوا نمشي مشي معناتها. مشي؟ مشي مشي 3 ايام. وصرنا بزارا للمرة الثانية، تالين بدها تبدل مثل ما قالت لكم. ابيض. لؤي مثل قميصه، انا عن جد نفس القميص. wow بدي اشتريه. okay يا غشاش، اليوم ابيض، يوم كامل باللون الابيض. what wow ابيض ابيض مسكر الباقي الغشاش. ابيض بس ما رح ناخده. ها؟ ليه؟ لأن اليوم بالابيض كل شيء. ما يعني ايه ما عم بلبسهم بس عم اشتري. اعطيني. كله ابيض صح؟ ليكو ليكو ابيض، في ابيض. هو لازم يكون كله ابيض، انت عم تغش. بس فيه ابيض هذا. وليكو هي البلوزة هي ما حلوة كثير بس حبيتها شوي. بدي اشتري هدول. عم طلع انا بدي 600 مليار شغلة. يلا نجيب لك. ورجينا يلا، معك 60 ثانية. لا بس ما خارج فستان ها؟ شو؟ اكيد. شو هي بابا؟ هي لإلي يمكن ما لإلك. هاي هاي. احلى شيء لما هيك بتحس انه ابنك كبر، يعني هيك في شيء عم يتغير فيه. ايه وصعب هالشيء لانه انت بتصير بدك تتعود على اشياء انت مانك متعود عليها منه. مثل مثلا لهديك السنة انا بجيب له ثيابه، يعني هو هلا صار هو بده ينقي، هو يعني اللي ما بيعجبه ما بده اياه، كنا الشيء اللي بيعجبنا بنلبسه اياه. لا هلا هو اللي بده يعجبه هو اللي بده يلبسه. في اشياء جد هي يعني يمكن بدك تحترم ذوقه، بدك في ناس بتشوفها عادي بس ما يعني لا ما أنا عادية، صعبة وتختلف من ولد لولد، بس هي شيء كثير حلو، يعني أنا كثير مبسوطة فيه. كثير كبيرة. هلا مو كبيرة. حلو؟ حبيته هيدا. اشتري هدول. هذا ما دخل بالضحك، ما تشوفوه. هون له ابيض. المهم اهم شيء انه اشترى بلوزتين لون ابيض، يعني ابيض ابيض. ابيض ابيض. بس انتوا حسيتوا انه ما اشتريت شيء؟ حلوين مع واحد رابط شعره. كثير cool طالع. يا جماعة ما بيدخلوا على محل، قلنا ساعة على اساس انا فايتة بس بدل غرض، قلت لهم غرض واحد، قمت بدلته وخلصته ونقيت شو بدي، وهن لساتهم بزارة. انه كان عم بدور له ساعة علينا. هاي دايما عم بدور عليكم انا دايما. واخيرا خلصنا. انتوا ما بتدخلوا على محل على فكرة. حبيبي شو اشتريت؟ بلوزتين انا، بلوزة بيضة بيضة يعني شملكم من ثلاث ارباعها تجي انه انتوا غلط عملتوا التحدي غلط. بيضة نقطتين، بيضة شفتين. يلا رقصوا. جوجي بدك تجيب قلم؟ شو بدك تجيب؟ corrector ابيض. طب ممتاز صحيح ابيض. هلا حاليا صرنا بماكدونالد. شو عم تشرب؟ فرجينا انه مو كولا، فرجينا Sprite بس مشان الالتزام. وانا نفس الشيء. wow، مع انه بحبوا الكولا. ها؟ بيعشق الكولا. فرجيني فرجيني، برافو. بس لونه شفاف ما ابيض. اللي رح نعمله وين المايونيز؟ عشان ما نضل جوعانين يعني، ما مشان شيء. يعني عاملينها بيضة بس مشاننا. وصيناهم انه بدنا بطاطا مقلية بيضة. اي طيب. هلا رح نبلش اكل البوظة البيضاء. هذا الاول يلي انا ما بحبها، ما بحبها. عن جد طيبة. جورجو رايح على ال football فلازم نلحق نخلص بسرعة ونطير طيران على ال football. طالعين زعلانة. طيب. نعم. أحبك جدا. أحبك اثنين جدا. متأخرين كثير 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 على ال football. وجورجي هلا لو تعرفوا شو رح يعمل، رح يغير ثيابه وراح يخلص التحدي. متأخرين انه عن يعني باقي له 5 دقائق وعندنا مشي ربع ساعة. تخيلوا، فشو لازم نعمل؟ نركض واحد اثنين ثلاثة. يوه! بس البوسة مشان هذا بدلوا البس نص رياضة. راح الابيض، راح الابيض، خلص التحدي، خلص التحدي، راح الابيض. جوجي جوجي خسر التحدي. مو متأخرين ابدا ابدا. بدكم تطلعوا لفوق. bye. خلصنا يومنا تقريبا يعني، حبينا نقعد انا وتالين قعدة رواق شوي. جورجيو بال football معنا ساعة نقعد، بس ساعة، بس ساعة. لما يكونوا اثنين هيك قاعدين لازم يكون في شو؟ قهوة. وشو؟ اسبريسو. واسبريسو. No, no, after tomorrow, yeah. Okay. كل شيء. وين كاس المي؟ لوين رحتوا؟ كم جول اليوم؟ 0. لا 1 1. 1؟ بالعادة 4 و5، بس اليوم 1. ليش؟ هيك. bye bye. لأنه ما أكلت، لأنه أكلت ماكدونالد وفولت كل شيء. يا جماعة اليومنا خلص، يومنا فرطنا قلنا من الصبح يعني من الظهر تقريبا لهلا. ان شاء الله يكون عجبكم هيدا اليوم وعجبتكم مشترياتنا ولبسنا الابيض والاصفر. بابا هلا قبل ما نقول لكم bye، شو بدنا نقول لكم؟ ما تنسوا تحطوا like، share، subscribe، subscribe، like و share و subscribe.